يا عم رباح، أريدك تروح عند خشمان وتطلب منه يقنع الشيخ دياب يرد حلال اشجعان وربعه، وأنت خير واحد أرسله وصيت خير بيننا. ابشر، ولو أني عارف دياب ما يسمع غير من شور راسه، لكن لأجل خاطرك باشر من الصبح أروح لهم وإن شاء الله يصير خير. أنا ما أروح ولا حكي معه، هذاك هو بيته، روح له أنت وسمحوا طلب خلف. بس خالف ارسلني لك أنت، لأن رأيك عنده كبير وقادر تجنب الناس العدوات وترجع الحلال لها. هذا الهرج كان بزمن غنيمان، لكن الحين الحال تغير، زمن ذياب تغير، ما يسمع غير كلام راسه وما امون عليه. روح له انت وسمعوا طلب خلف واسمع جوابه. انا مرسال يا شيخ، مرسال من الشيخ خلف. قول وش عندي. خلف يقول راس من حرة من سلايل وضيحان، حرة بها من حلايا الطير فزات، تلفي شيخ ولد شيخ من سلايل غنيمان، ذياب نشمي ونذخر أهل المهمات. احفظ عهود أبوك لي قال بوقال، وترى العهد عند الأجواد حي ممات، من ياسد حلال الجار يقال كوبان، وفطن ترى للحرب فرحه لوعات، وفطن ترى للحرب فرحه لوعات. سلام تنسلم صح لسان إنسان. تريد تسمع الجواب وكاد طال عمرك. طلبنا الحق وصار للناس أسباب، نغزي القريب من ثم البعيدي، قولك يا خرف ماله عند حساب، على ربعك ملكي وهرجك ما يفيدي، رجع الحق نصير جيران واصحاب، ولا اخذ الحق بيدي. رد الطرش لاهله يا ذياب وخذ بداله من حلالي. حلالك انت يا عم؟ اي من حلالي، واكسر الشر. الشر؟ الشر جا من يمه مو من يمي. اسمع يا رباح، قول له خلف اللي يريد الجيرة الطيبة ما يقف بوجه الحق، هذا جوابي. زين طال عمرك، سلم عليكم. من الله. وش سالفتك يا عم؟ انت ودك تقل هيبتي بين الناس؟ انا ودي اتجنب ربعنا الكونات، زمان ابوك ما بيننا وبينهم غير الجيرة الطيبة والمسكن الزين. عقب موته اول شيء سويته انت منعت حلالهم من الرعي. ابوي مات وانا الشيخ الحين وسوي اللي أريده. الشيخ يسمع شور وجوه ربعه، إن وافقوه على رأيه يمشي بيه، وإن ما وافقوه ما يمشي، وإنت ما تمشي غير على شور رأسك. أنا ودي أعرف من هو الشيخ هان؟ أنا ولا العم خشمان؟ لا ترفع حسك بوجهي، أنا عمك وأطع على خشمك بعد. ها
أنا أنصحك يا دياب، لا تقسم العرب حربين. تراني إن هديت بيتي ورحلت كل عقال الديرة يرحلون معي، وتقعد لحالك شيخ على بيت بويتين ثلاث. مو يهم، ما يصير تطلق مني بأي علمي. أنا أطلقته خوف يلحقنا العيب والعار من سواتك معه. ليه الخوف وأنا صاحب حق؟ يا الربع والهرج للجميع، إن جاكم عدو وفاتت ناب بيتكم وقعد على فراشكم تاخذوه منيع؟ البيت له حرمته، من فاتت ناب البيت صار بمانة وذباح ولدي. انت يا ولد اخوي لو تلاقيت معه بعركة وخذيته منيع يكون الحق معك، مير لما تاخذه منيع وهو قاعد بيتك هذه بيها نقاصة وما بها مرجلة. أسلم عليك. لو انهم اطلقوا كان جوري اللي رحلوا واولهم خلف. الربع ما هم سهلين، معندين عارات. ان كان هذا جوابه حنا عندنا جوابنا. ما قصرت يا عم محيسن، سلم على محيسن. الله يسلم. سلم عليك. أمان الله. ها يا خلف، وش سوي؟ عسى مرسالك نفع. يا الربع، يا وجوه الخير، يا الشيوخ، ذياب ولد غنيمان أجبرني على شيء مودة سعادة. يعني ما يريد يرجع حلالنا؟ ودي 50 فارس يكونون جاهزين بسلاحهم معتادهم مع فشت الضم. هذا الكلام اللي لزوم صار من الأول، أنت تعبت حالك بز المراسيل. ذياب يظن أننا ضعاف ونترجاه يرجع حلالنا. وكل وجوه ربعه ما هم عينين عليه. لو يمونون عليه ويسمع كلامهم كان ما أخذ حلالنا. طرانا أنا باكر بول الفرسان انغارت. هذا اللي كنت خايف منه يصير، هذا اللي كنت خايف منه يصير. يا جاهد البلاء، يا جاهد البلاء. ما نام على ضيم يبقى خلف قال وفعل. خلف ما عليه لوم يبقى، ما عليه لوم. الرجل جانا وحنا ما سمعنا منه. البلاء جانا من ذياب، من ذياب اللي ما يسمع الراي. هبا والحلال كله وذبحوا 3 من رجالنا يا شيخ. ظهور يا رجال، ردوا الطرش. يلا يا رجال، ردوا الطرش يا رجال، ردوا الطرش يا رجال. فواز عندك مشكلة، وكاد اللي انهزموا
يعلمون ربعهم يخلون طرشهم. 10 فرسان لصقون الطرش للديرة. تم. وحنا نكمل لهم ورد الطلب عنهم. سح. بسم الله. رجال! يا عمي الحقهم. اي عمي الحقهم، هذول اهلك وربعك وطروشهم وطروشك. يا ولد العم، حين يصيح الصايح وتراكض الفرسان، اللي يبطي عنهم ما هو منهم، حتى لو كان الخطا منك. لا ناتي يا بنت العم، من لهم ورا له ضبع وما تطلقون النار علينا نعطيكم العلامة. شوف اخبار خيلهم يا خلف. قلت الكور متحضرين ومخلد يقول ما له قدرة علينا. ما هو وقت معاتبة يا رفعان، الشيخ يقول الحرب كروفة. وش صار يا رجال؟ وش صار؟ حلالنا راح، حلالنا انخذ، انغزينا وخذينا. يا حيف ويا خسارة، يا حيف يا حيف ويا خسارة. ماني طايق اسمع شيء. ارجاك يا عم، لو سمعت شورنا ما راح حلالنا وهذا حالنا. ما راحت يا عم، ما راحت. طول عمره بالغزو، بيه غالب ومغلوب، بيه ناهب ومنهوب. ومن راسي غير اضربهم ضربة ما يقومون منها. وشتت شملهم عقبيش، تشتت شملهم عقبيش. حكم مساره قوة كبيرة. تشوف يا عم. يا النشامة، حلالكم عاود لكم. يا النشامة، حلالكم عاود. الله يبشرك بخير.